السلام عليكم ومرحبا وسهلا في قناة جنة الطيور. كيف نقي فراخ الزبرة من درجة الحرارة؟ طبعا أكيد تقديم لهم الماء وتغييره كل يوم، وكل يوم نراقب إن كانت الحويصلة مملوءة بالأكل أم لا. ونقدم للأبوين الدوش، استحمام، والسلطة، والماء نغيره كل يوم مشربين، وتقديم لهم أكيد حبوب الدخن، ملء علب الأكل، مراقبتهم باستمرار يوميا، وتنظيف العش. تنظيف العش يكون ضروري، تغيير بطانية. هذا ما قدمته لكم عن طيور الزبرة، ونعيد الفراخ في العش. والآن نرجع الفراخ إلى القفص. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.